اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. النهارده إن شاء الله هنتكلم على types of the two roots of quadratic equation. أنا عندي expression اللي هو b square minus 4ac. الإكسبريشن دوت هنطلق عليه discriminant. لو جبت الفاليو بتاعته وطلعت discriminant greater than 0 فده معناه إن الكيرف بتاع الكوادراتيك equation cut x axis at two different points، فبالتالي هيكون عندي ال two roots real different. انما لو كان الكيرف تاتش للاكس اكسس، يعني في حالة البي سكوير ماينس 4 اي سي ايكوال 0، فمعنى كده ان انا هيكون عندي التو روتس ايكوالز وريل. لو كان بقى discriminant smaller than 0 فمعنى كده ان الكيرف بتاع الكوادراتيك مفيش اي intersection مع الاكس اكسس، فبالتالي التو روتس هيبقوا complex and conjugate. طيب هنشوف البروبلم ديت. بيقول هنا في الإكزامبل determine the type of the two roots of each of the following. Number 1 6x power 2 equals 19x minus 15. أنا في البداية هحط الإيكويشن ديت in standard form، فهنقل 19x left hand side هي والنيجاتيف 15 هتبقى 6x power 2 minus 19x plus 15 equals 0. هنلاقي هنا ان ال A اللي هي ال coefficient of x power 2 ب 6 وال B negative 19 وال C ب 15. هنشوف الديسكريمنت بتاعنا اللي هو B سكوير minus 4AC، يعني negative 19 باور 2 minus 4 times 6 times 15. by using calculator شوف حساباتنا هنلاقي ان الانسر is 1. طبعا هنا ال 1 greater than 0، فبالتالي الديسكريمنت بتاعنا b سكوير minus 4ac طلع greater than 0، يبقى the two roots are different and real. letter B بيقول لي x times x plus 5 equals 2 times x negative 7. أول حاجة نعمل expansion ل left hand side و right hand side. دخل x هتبقى x power 2 plus 5x، برضه right hand side يبقى 2x negative 14. بعد كده with the equation in standard form هننقل 2x left hand side هي negative 14 هتبقى x power 2 plus 5x negative 2x plus 14 equals 0. طبعا هنا عندي 5x و negative 2x like هتبقى x power 2 plus 3x plus 14 equals 0. طبعا A 1 B 3 C 14. هنجيب discriminant b square minus 4ac، يعني 3 power 2 minus 4 times 1 times 14. هلاقي الريزلت بتاعتي negative 47، يعني smaller than 0، يعني طلع b square minus 4ac smaller than 0، فبالتالي ال two roots هيبقوا complex. طيب شوف problem اللي بعدها. بيقول لي if the two roots of the equation x power 2 minus 2kx
plus 7k minus 6x plus 9 equals 0 r equals find the real values of k. طبعا الايكويشن بتاعتي خليها ستاندرد فورم، يعني هتبقى x بار 2. ونلاحظ هنا من السكند تيرم وتيرم نمبر 4 في x كومن، هناخد x كومن هتبقى بوزيتيف، بناخد الاكس كومن هيبقى عندي نيجاتيف 2k نيجاتيف 6، وفي الآخر خالص هيتبقى لي 7k بلس 9 equals 0. كده ال A عندي equals 1 وال B equals negative 2k negative 6 وال C هتبقى 7k plus 9. هو قال إن ال two roots are equals، فمعنى كده إن أكيد ال B square minus ال 4AC الأنسر بتاعها كان بزيرو، فهنعمل substitution B square اللي هي negative 2k negative 6 all bar 2 minus ال 4 times 1 times 7k plus 9، المفروض الأنسر بزيرو. expansion ل first bracket اللي هو perfect square هيبقى 4k square اللي هي first square، بعد كده first by second times 2 يبقى positive 24k plus second square اللي هو 36، بعد كده minus 4 by 7 ب 28k ونيجاتيف 4 times 9 هتدينا نيجاتيف 36 equals 0. هنلاقي النيجاتيف 36 مع بوزيتيف 36 و 24k مع نيجاتيف 28k هتبقى نيجاتيف 4k. هنعمل divided 4، هنلاقي ان k square minus k equals 0. هعمل k common factor بقى k negative 1 equals 0، يبقى أنا عندي أول value ل k 0 تاني value ل k ب 1، يبقى أنا جبت ال two values of the k. هو أنا عايز ال two roots of the equation. add k بزيرو، لما أعمل substitution فالإيكويشن هتبقى x بار 2 minus 6x plus 9 equals 0. دي لما استخدم الفورمولا لأن ال x ب 3، ولما احط ال k 1 في البروبلم بتاعتي هتبقى x square minus 8x plus 16 equals 0. يعني برضو بجيز الفورمولا يبقى ال x equals 4، يبقى التورس بتاعتي في الحالة دي هتبقى 3 لما كيب 0 ولما كيب 1 هتبقى 4. فالإكزامبل ده بيقول لي if the equation m over 2x over 2 plus 2m negative 2 all multiplied by x plus 1 equals 0 has more roots in r, find the value of m. طالما ما عنديش roots في r يبقى بالتالي ال two roots is complex، يبقى أنا عندي هنا since in the two roots are complex. جبت الكلام ده منين؟ من الجملة دي، لأن إيه الإيكويشن ديت has no roots in r، فبالتالي الروتس بتاعتها تبقى complex. فكده هيبقى عندي b square minus ال 4ac smaller than 0. طيب ما ننساش ان ال A عندي ب m سكوير دي ال A، وان ال B بتاعنا هو 2m نيجاتيف 2، وان ال C ب 1، وهنعمل substitution هيبقى 2m نيجاتيف 2 all bar 2 نيجاتيف 4 times m سكوير times ال 1 smaller than 0. هنعمل expansion للبراكت، first square هيبقى 4m square first by second times 2 يبقى negative 8m second square يعني positive 4
negative 4m power 2 smaller than 0. طبعا هلاقي ان 4m باور 2 مع نيجاتيف 4m باور 2 كانسل، هيبقى لي نيجاتيف 8m. بالمرة انقل البوزيتيف 4 للأذر سايد يبقى smaller than نيجاتيف 4. هعمل divided by نيجاتيف 8، وخلي بالك ان دي inequality، لما اعمل divided by نيجاتيف لازم اعمل change للسيمبل بتاع الايكواليتي، يعني تبقى greater than، وهنا الام، وهنا تبقى negative 4 divided negative 8 is half. يبقى الام greater than half، يعني الام belongs to the interval opened half لحد infinity، وطبعا infinity لازم تكون open دايما. البروبلم اللي بعدها بيقول لي هنا if the equation x bar 2 plus 2 times k negative 1 x plus k bar 2 has solution in R, find the value of k. خلي بالك من كلمة has solution in R، يعني ممكن الروتس يبقوا different real أو ممكن يبقوا equals، فبالتالي الديسكريمنت هيبقى greater than or equals 0. طبعا هنا من الإيكويشن del B، وطبعا هنا ال A 1، وهنا ال C equals K square. B square يعني 2 times K negative 1 all power 2 minus ال 4 times ال A اللي هي 1 times ال C اللي هي K square، المفروض أبقى greater than or equal to 0. هعمل expansion bracket الأولاني، أنا قبل الإكسبانشن ندخل ال 2 عشان ما اتلخبطناش، هتبقى 2K نيجاتيف 2 all باور 2، وديت نيجاتيف 4K سكوير greater than 0. الإكسبانشن فيرست سكوير يعني 4K باور 2، فيرست باي سكند تايمز 2 يبقى نيجاتيف 8K، سكند سكوير يبقى بوزيتيف 4، وادي نيجاتيف 4K سكوير، وما ننساش إن كل ده greater than or equal 0. نيجاتيف 4K سكوير مع بوزيتيف 4K سكوير هيبقى لي نيجاتيف 8K، وبالمرة ننقل ال 4 هتبقى greater than or equals نيجاتيف 4، هعمل divided by نيجاتيف 8، والانيكواليتي هنعملها تشينج، هتبقى هنا K، وطبعا نيجاتيف 4 divided نيجاتيف 8 is half، فبالتالي ال K عندي belongs to من نيجاتيف infinity ل half will have closed. Remark بيقول لي if the coefficients A, B and C in the quadratic equation ax bar 2 plus bx plus c equals 0 are rational and the discriminant is a perfect square, then the roots of the quadratic equation are real and rational. يعني لو coefficient كانوا rational والديسكريمنت بيرفكت، فالتو روتس هيبقوا ريل وراشنال. طيب لو كانوا بقى الكوفيشنتس بتاعت الايه الكوادراتيك ايكويشن كانوا irrational مش راشنال، وكان برضو الديسكريمنت بيرفكت، فبالتالي التو روتس هيبقوا ريل وراشنال. خدنا بالنا من القصة ديت. هنشوف البروبلم ديت. بيقول لي هنا if A is a rational number prove that the two roots of the equation 15x power 2 minus bracket 10 plus 3a times x plus 2a equals 0 are rational. خلي بالك ان a rational والبي اللي هو الكوفيشنت اوف x معتمد على a، حتى السي معتمد على a، فمعنى الكلام ده ان a وبي وسي التلاتة rational، وعايز يثبت ان التو روتس rational. احنا عندنا هنا ال a 15 وعندنا البي هندخل نيجاتيف مرة نيجاتيف 10 نيجاتيف 3a، وعندنا c equals 2a. انا هجيب الديسكريمنت اللي هو b سكوير ماينس 4ac. لو طلع فاينل ريزلت بيرفكت سكوير، يعني بيرفكت سكوير يعني نمبر لي سكوير روت او براكت اول باور 2، فبالتالي يبقى التروتس راشنال زي ما هو عايز.
طيب هنعمل substitution دي اللي هي نيجاتيف 10 نيجاتيف 3a all power 2 نيجاتيف 4 times 15 times 2a. expansion بالبراكت الأولاني دوت first square and 100 first by second by 2 يبقى positive 60a second square 9a bar 2 وده هيدينا negative 120a. طبعا like terms ما بين ال 60 و negative 120a ونعمل المرة اللي arrange ليها يبقى 9a square negative 60a plus 100. لو انا خدت بالي من الاكسبريشن دوت ان الفيرست تيرم بوزيتيف وليه سكوير روت واللاست تيرم كذلك، ولو عملت التو روتس ملتبلاي تايمز 2 هيديني الميدل، فبالتالي الاكسبريشن دوت اقدر اكتبه على صورة 3a اللي هو روت الفيرست، وهاخد الميدل ساين وروت السكند all باور 2. لو أكدت كده معايا وعملت تحاول وعملت اكسبانشن للبراكت ده هيديني الريزلت اللي فاتت. طيب كده براكت all باور 2 ده معناه إن هو is perfect. يبقى أنا عندي ال discriminant perfect، يبقى أقول له therefore the two roots are rational. ليه تاني rational؟ عشان ال A وال B وال C rational والdiscriminant كان perfect square. بيقول هنا في الإكزامبل دوت choose the correct answer. The two roots of the equation x power 2 negative 2 root 5x plus 1 equals 0 are. من أول نظرة كده خلي بالك إن دي اللي هو ال coefficient of x كان irrational. طيب شاكك أنا إن ال discriminant هيطلع perfect، وطالما ال A وال B وال C كانوا irrational فبالتالي إن شاء الله هيبقى two roots real and irrational. بس تعالى نتأكد كده من B square minus ال 4AC. B square اللي هو negative 2 root 5 all power 2 negative 4 عندك ال A 1 وال C 1 هنعمل negative 2 root 5 all power 2 اللي هي 20 minus 4 طلعت 16. خلي بالك ان 16 دوت perfect square، لان انا اقدر اكتب 16 على اساس ان هي 4 باور 2، فبالتالي الاختيار بتاعي هيبقى the two roots real و rational اللي هي دي. شوف البروبلم اللي بعدها، بيقول لي هنا if A و B و C belongs to Z و A و B و C equals 0 و A not equals C then ومديني quadratic equation وعايز يعرف التو روتس بتاعتها حالته ايه بالظبط. طيب انا ملاحظ هنا ان B plus C من نيجاتيف A ده الكوفيشنت بتاع x بار 2. طيب انا given اللي هم دولي A plus B plus C equals 0. طب انا اقدر اقول ان B plus C equals هودي ال A الناحية التانية بنيجاتيف A وأعمل substitution في الإيكويشن، هيبقى نيجاتيف A نيجاتيف A تاني times x باور 2 بنفس النمط. C plus A اللي هي نيجاتيف B يبقى نيجاتيف B برضه نيجاتيف B times x، وأخيرا نفس الطريقة A plus B اللي هي نيجاتيف C يبقى نيجاتيف C نيجاتيف C equals 0، فبالتالي الإيكويشن بقت نيجاتيف 2A x باور 2 نيجاتيف 2B x نيجاتيف 2C equals 0. هعمل divided نيجاتيف 2 فبالتالي AX باور 2 plus BX plus C equals 0. هنجيب discriminant B square minus 4AC. طبعا احنا عارفين ان ال B هي اساسها نيجاتيف A نيجاتيف C،
من الجيفن اللي احنا كنا حاطينه في الأول. minus 4 AC. هو في سؤال أكيد بيدور في ذهنكم، انت ليه شلت في الديسكريمنت ال V وعملت substitution عنها؟ ايه السبب؟ يا جماعة أنا شاكك في الكونديشن دوت. لما يقول لي ال A not equals C يبقى أكيد ال A وال C هيبقوا موجودين في relation وشرط، وهحتاج الشرط ده في شيء، فده اللي خلاني أشيل ال B من الموضوع. طيب هنعمل expansion للبراكت دوت، هيبقى equals first square first y second times 2 second square negative 4AC. هلاقي إن السكند تيرم والفورث تيرم لايك هيبقى ال b سكوير ماينس ال 4ac أصبحت a سكوير نيجاتيف 2ac بلس c سكوير. على فكرة الاكسبريشن دوت التراينوميال دوت بيرفكت، يعني بيساوي a نيجاتيف c اور باور 2، يبقى الديسكريمنت طلع بيرفكت. وعلى فكرة الكونديشن اللي أنا كنت بتكلم عليه A not equal C معناه إن عمر ده ال A ما تساوي C، فبالتالي عمر البراكت ده بيبقى زيرو، فده بيرفكت سكوير وجريتر ذان زيرو، فبالتالي التو روتس بتوعي هيبقوا ريل وراشونال. طب ليه ما اخترتش ريل وإيراشونال؟ لأن ال A و B و C belongs to Z، وأنا عارف إن ال Z subset من ال Q اللي هي set of rational، فلكني ال A و B و C كانوا rational، فعشان كده اخترت ال two roots real و different و rational. شوف البروبلم اللي بعدها. في البروبلم دي بيقول لي if the roots of the equation ومديني equation x bar 2 plus b equals 0 are real and different then وعايز اختياراتي. طيب طالما التو روتس ريل وديفرنت، الأول هنطلع من الإيكويشن ال A وال B وال C. واضح إن ال A هي A وال B اللي هي الكوفيشنت of x بزيرو وال C هو مسميها B. أنا عارف إن الديسكريمنت هنا طالما ريل وديفرنت لازم يبقى جريتر ذان زيرو، يعني لازم B سكوير ماينس 4AC يكون جريتر ذان زيرو. هعمل سبستيوشن ال B اللي هي زيرو سكوير ماينس ال 4 ال A هي ال A وال C اللي هي ال B، طبعا تبقى نيجاتيف 4 AB greater than 0. هعمل divided by نيجاتيف 4، هلاقي إن ال AB smaller than 0 لأن لما أعمل divided by negative number الكواليتي بتحصل لها change، يبقى ال AB smaller than 0، يبقى الاختيار بتاعي C. تشوف البروبلم ديت، ودي آخر بروبلم معانا. In which of the following quadratic equations the roots are conjugate and complex. هنجربهم وهنلاحظ ان في الايكويشن بتاعتنا اللي هي 3x over 2 minus root 7x plus 5 equals 0 هي اللي هيبقى الاختيار بتاعنا. هنتأكد هنا ال A ب 3 وال B بنيجاتيف root 7 وال C equals 5. هنحسب ال B square minus ال 4AC B square يعني نيجاتيف root 7 all over 2 minus ال 4 في ال A في ال C يعني تبقى 7 نيجاتيف 60 يعني نيجاتيف 53 smaller than 0، فبالتالي التو روتس هيبقوا كومبلكس وكونجيكيت. وبكده يبقى خلصنا الدرس بتاعنا اللي هو types of the two roots. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فرده عند حاجتي إليه إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.